ايه والله يا عمري، والله عم فكر اعمل برغل. ايه والله. خليكي خليكي معي اختي. شو ماما رايح؟ ايه والله يا امي بدي روح. إيه لوين رايح؟ على الجامعة امي. يلا ماشي ماما، الله يقويك يا عمري. احزري شو امي؟ بدي 100,000 والله. قديش امي؟ يخرب بيتك، لسه امبارح اخذت مني 200,000 ولا؟ لك ابي اخذهم الدكتور مشان يعطينا محاضرات. يحرق اختها الجامعة. امي شو 100,000؟ ايه والله يا امي. شو بعتك انا على الكولومبيا؟ بس بدي 100,000 والله يا امي اجباري. ايوه مشان ارفع راسك. ان شاء الله يا عمري ان شاء الله. ما بدك انجح وصير احسن من ابن اختك من ابن خالتك؟ طيب ماشي ماما، بدرجي خزانتي 100 بس بتاخذها. ماشي ماشي. اخ يا ملعون. يلا. ايه اختي، الله وكيلك مجد كل يوم عم ياخذ مني 100,000. لسه امبارح اخذ من ابوه 200,000 كمان. والله يا اختي ما بعرف عم يروح فيهم قال على الجامعة. بركي هيك بيرفع لي راسي، قال بده يطلع الاولي باذن الله. زير شو؟ قبل ما اطلع من البيت قلت لها لامي رايح عندي محاضرة، كذبت علي اخذت لك منها 100,000. حتى انا. تسلم لي اللي خلقك. هلا وينك؟ هلا بنعمل قعدة على اساس انه نحن وين بالجامعة. بعدين حزير شو؟ ال 100,000 شو بنعمل فيها؟ بنروح على المطعم المساء. شرف. مجيت هلا. طيب بركي حدا جو شافنا هون قاعدين هيك. لك شريك اخذك على مكان الجني الازرق ما بيعرف وينه. بركي راح. لك لا تاكل هم. وين الدخان معك؟ دخان ليكو معي، قلت لك جايب كل شيء. ايه سعاد والله عم اعمل shopping، عم اتسوق بهالسوق. هلا اذا كنا نشتري باكيت بال 100,000 اللي اخذتها من امي. الله وكيلك الاسعار نار. شريك انا شفطه وانت شفطه. يا كفينا؟ ايه ايه. سعاد بعدين بحكيكي. اساس بالجامعة يا كلب، واخذ مني 100,000 لتدخن وتأرجل انت ورفقاتك. والله طلعنا بكير، والله ليلعن امك. ولا تشعلها يا قهوة. تعالوا والله ليلعن امك، عم تاخذ مني مصاري لتهرب وتدخن. اخ يا خيي. ولك شو الربابي يا عمي، شو الربابي.